رجاله النهارده 25 رمضان رجاله. بحر المكسى رجاله بنطلع الصيد النهارده في ريح يا رجاله. ريح جاي بحر يا رجاله والبحر عالي سنه. حتى المراكب حتى مريحه هي زي ما انتم شايفين. المراكب جايه راجعه من الصيد. في الصيادين ياما رجاله النهارده، فهنشوف كده وربنا يسهل الحال كده. خليك معايا. حاجة أكبر من كده حاج إيهاب. جوزة أهو. اوعى تقعد إيه؟ ده الوش حلو عليك يا حاج أهو. حلو جوزة. حلو دي كبيرة دي. حلوة دي. هو كانوا بياخدوا كده امبارح. كانوا بياخدوا كده امبارح اهو. ايه؟ تايهه ها؟ تايهه فيها بتاع كيلو ونص. 2 في عرض 2 في 3 متر طول.